مشكلة، عندي مشكلة. انت ايه مشكلتك طيب دلوقتي؟ بص يا عمو، انا كنت بتفرج على الكرتون على التلفزيون اهو كده. حاول حاول كده ولا مش حاول؟ ايه ده؟ عامل ايه؟ عامل ايه؟ عامل ايه؟ عمو طمني عليك، انت كويس؟ عمو عمو يا نهار اسود، انت عامل حادثة؟ ايوه يا عمو ايوه. بيشتغل في تاكسي دلوقتي، تاكسي اوبر. عمو عمو يخرب بيتك. عمو عمو ايرور نتورك كونكشن. ده جامد، ما كفايه ولازم الحاج هيدفع فلوس. ده جامد نيك. خلاص بقى خلاص. اخر مره اخر مره. ما تهدى يا عم. بس ده جامد نيك، ده ضايع فشخ. هي عارف كلها كده. بقول لك ايه؟ سواق تاكسي ماشي؟ اقول له انت شغالي وبتاع، عايزك توديني الملاهي. قول له اديني سندباد او اقول له اديني حاجه كده بس. الو. ايوه يا عمو، انت بتقفل السكه ليه؟ ايه؟ حسين مين؟ هو حسين. حسين دياب محمود. اهلا بيك، انا ميدو من شبرا. بص بقى، انت فين كده؟ انت فين؟ شكلك في الشارع ولا فين انت؟ بتعمل ايه؟ الوقت متأخر قوي، انا بابا بيطلعني من البيت الساعة 9:30 كده بالكتير قوي والله، وبقعد اتحرق عشان العب عجل مع اصحابي مش بيرضى. عمو انت فين بس؟ انت فين؟ انت فين؟ شكرا من عندنا بجد والله. لا هو اللي في شغل دلوقتي. انت في شبرا دلوقتي؟ موصل حد من الشغل. مين ايه يا عم بساتين؟ انت في شبرا؟ يا عم انا مالي، انت فين؟ ما تولع. انت ايه دلوقتي بتعمل ايه؟ بجد يعني مش فاضي؟ ربنا يوفقك يا عمو، بجد انت حد عسول. انا كنت عايز عندي مشكله وعايزك تحلها لي. بص بقى، انا كنت بتفرج على التلفزيون وبعدين كنت بتفرج على الكرتون كده. الكرتون كان جامد فشخ يا عم، فشخ والله العظيم. بس فجأة كده مش عارف التلفزيون قاعد يعمل تش، مش عارف ليه. تعرفش بقى التش دي عامل ليه كده؟ انا بحبذ يعني، مش عارف. انت اكيد تبقى احسن مني في موضوع التحبيز ده. انا بحبذ ان الاريال جاله هوا هوف كده مطروا حته تانيه. تحبيزي صحيح؟ ايه؟ انت مش معاه؟ امال ايه؟ انت بتحبذ ايه بقى؟ قول لي على تحبيزك انت. تحبيزك ايه؟ والله انا ميدو اغني لك. انا ايه؟ صوتي مع انا صغنن اكيد صوتي هيبقى عامل كده، لسه ما بلغتش. بس عشان بابا جاي. وانا ميدو. طب استنى بابا جاي. ميدو انت بتعمل ايه يا ابن الكلب؟ بتعمل ايه؟ لا انت بتعمل ايه؟ ايوه طب بص، انا استخبى تحت السرير ما تتكلمش الا بابا يسمعك. تكون بتتكلم في التليفون يلا. لا يا بابا. لا يا بابا. ماشي. يلا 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 يا ابن الله. الو. قول له اصل بابا. ايوه يا عمو. بابا بدور. الحمد لله بابا راح نام. بابا نام يا عمو، والله بابا نام. هو انت مش نايم ليه